What did you say, nigga? سلام. سخانه تاع دوك لازم تقعد في الدار وتشعل climatiseur ويا ربي تقدر ت résister فيها. انا دني نقرا غير climatiseur دوك نشعل. شوية برودة. انا اليوم journée هادي جوزها في الدار. راني n'imaginer الناس اللي ما عندهمش climatiseur واش يديروا كي يكونوا يرقدوا في الليل، يفتحوا الطاقة ولا ربي سخانة سخانة. طب نفتح الطاقة على روحي انا يعني même pas climatiseur كي داير. أو هكذا مليح يدخل شوية فوري، يدخل شوية فوري ارقد. 20 minutes later. النعمة. يا ربي ما عنديش climatiseur وكي نفتح الطاقة باش يدخل البرد تجيني ناموس. يا ربي واش ندير، يا ربي يا ربي واش. Bon خاوتي، la majorité تاع les Algériens كاع يشوفوا نشرة الاخبار الجوية parce que يكونوا رايحين زعما غدوه من داك يروحوا حواسين ولا مش عارف يشوفوها باش يلبسوا، اذا كانت الشتاء يلبسوا حاجة كاوي، اذا الصيف يلبسوا غير tricot تبو. بصح دايما دايما تخرج لهم عفسه اخرى. السلام عليكم، اليوم جيت نحكي لكم على الجزائر. واه الجزائر اليوم la météo راح تكون عاصفة قاصفه. انت كذاب انت. انايا هنا مانيش معاك يا لا لا. لازم تشوف الدول المنطقة طيب لك الدباره واللوبيا باش تقرع مليح ولا سخون، وتشوفوا هنا الشتاء وهنايا سخانه كالعادة فضلا normal. وها خاوتي كيما سمعتوني السخانه راها عالية والشتا راها قاليه والربيع راها خالية. واليوم كاين زوج éléments. L'élément الاول بالك تخرج برا ب tricot parce que جناحك يطيب. L'élément deuxième اكد على مرتك طيب لك هسا تشد سخانه باش كي تخرج برا تخدم. سلام. ما تقوليش باش la météo ياخذوك تصب الشتاء دبر راسك. تقوليش باك شفت la météo تاع الجزائر. وما لوش من la météo. كافي راه شوف ال météo تاع امريكا قال له اليوم عوم في البحر اليوم. اوه روح شتا. Bon خاوتي حبيت ننصحكم برك كي تروحوا الغابات ولا الاماكن المفتوحة باش ما تخلوش زجاج ولا مواد قابله للاشتعال parce que تسبب في احتراق الغابات ومشاكل بزاف كبيرة. و surtout اللوبيا parce que تحرق الطوال. Bon خاوتي كان هذا هو البودكاست تاع السخانه، j'espère يكون عجبكم. اذا عجبكم ديروا لنا j'aime، partagez la vidéo باش يشوفوها كاع صحابكم. Climatiseur سخانه. بصح كيف انا ما عنديش climatiseur. دبر راسك. صح حقرونا حقرونا حقرونا.